صدق ام الله هدا قال الله سبحانه وتعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد فاتقوا الله عباد الله فاتقوا الله عباد الله بارك الله لي ولكم في القران العظيم اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد اما بعد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها المؤمنين